ردية الشاعر ريدان بن قضعان مع طير ودهام. كان له طير اسمه دهام يوم جاي بعشيه صوت له فواز. فيوم دعاه فواز التفت عليها الطير قال ريدان انا اسمي دهام ما هو فواز. ام مدعني يا دهام ولا بلاشي ما هو بحق تغير اسمي بالارماز وانا عذاب الخرب لقبلت حاش. قال ريدان لعيون بعض الناس سميت فواز. اسمه اني شابه لاسم عسر المناش. اللي غلاها بثومة القلب حزاز تقبل له ضعوني وتقفي طاش. قال الطير مرضى تسميني عليها ولا جاز تغيير الاسم الا بذبح الكباشي. اذبح تميمة وقلب الاسم لو باز هي ذبحت الكبش ما صار. يقول تمم لي وبكيفك. هب يفيك هالطير. قال له ضيدان فواز تكفى فكني من التلعواز. الحل عندي واسمع العلم كاشي. لازم تشوف اللي له القلب ينحاز. عقب تجي فواز ولا شلاش انت شوف اللي اقصد انا كيفك عاد عقب قرر. قال الطير يلا مشينا والعمر يبغي ينجاز. يما نجز بالهدي ولا عراشي. قم جهز اللي ذاخرينه ممتاز وعلي الطلاق انا عزبته من معاشي. راحوا وشافوا اللي يقصد ضيدان. التفت عليه ضيدان قال ها انت فواز ولا من فواز. قال الطير انا اشهد اني ابن قضعان فواز. وانت بعد فواز جاني خراشي. يحظ قلبك يوم في حبها غازك حيلة معاشرة كل لاشي. ليتني رجل لو ابيه بمعكاز وانخاك وانخى مبعدين المعاشي. وانهب لطيف الروح واجل الشيراز واقضي بقايا العمر محتر جاشي. بشرع بن حنبل بتأكيد بن باز معروف راع الحب قلبها هشاشي. ابى اتمنى لو تمني بلا الغاز. ليت جنحاني الخلك فراشي. او ليتني بيجر على الورك هزاز ولا قلب بين الجسد والقماش. سلامات